انا شوف هذا المقطع، خاف اكو احد ناسي منا منا. باقي ايام قليله عن شهر محرم الحرام، ولنا مع مولاي سيد الشهداء صلوات الله عليه ميعاد قد اقترب. شوفوا، خل اقول لكم، اللي يريد يتبرع للفقراء واللي يريد ينطي للفقراء خليه يتبرع وينطي ويساعد من هسه، واللي عنده شيء اخر خليه يقضيه همينه من هسه. مو يجي شهر محرم وتقولون تعالوا وانطوا وساعدوا الفقراء بمكان ما تصرفون. فمو كل سنة نسمع هذا الحكي، مو كل سنة نسمعه. انا اعرف يعني حتى لو نحكي ونذكرهم هم راح يرجعون يحجون علينا. لذلك من هسه انطوا وساعدوا الفقراء، ما لكم علاقة بينا، ما لكم علاقه. وروحوا احكوا على البقية اللي يدعمون بال live، فلان وفلتان وعلان، ما لكم علاقة بينا. تريد تساعد، تريد تنطي، من هسه روح انطي، ماشي؟ لا تظل نفس النباح اللي كل سنة تسويه. اي جزاك الله الف خير. لذلك نشروا هذا المقطع.